واحد طول عمره متعود يدلع مراته ويقول لها انت روحي انت قلبي انت نن عيني، انا ماليش غيرك. فالراجل ده قرر يحج، فهو راح حج ولما رجع فمراته بتقول له يا حبيبي انت من ساعة ما رجعت من الحج ما قلتليش حتى كلمة حلوة. قال لها يا ستي ما انا قررت احج وبطلت اكدب. واحد راح لشيخ يشتكي من زوجته ويقول له يا شيخ كل يوم نكد وكل يوم زي عقدتني هطلقها. الشيخ قال له استهدى بالله، بس استهدى بالله. بص يا عم اي حاجه تعملها لك قول لها كلمتين حلوين دلعها كده روق عليها تلاقي الدنيا ماشيه هناك. فقال له خلاص ماشي يا شيخ لما نشوف. المهم الزوج ده روح، كان جه ميعاد الغدا فمراته قدمت له الغدا. فهو اول ما كان لقمه الله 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 يا ست ايه ده انا في حياتي كلها ما اكلتش اكل بالطعامه دي. قالت له تاكل بالسم الهاري يا بعيد، يعني بقالي سنتين بعمل لك اكل عمرك ما شكرت في اكلي، ولما الاكل يكون من عند جارتنا تتكلم. طفل مصري راجع البيت متاخر فابوها بيقول له انت ايه اللي اخرك يا استاذ؟ ايه اللي اخرك الساعه 2؟ جاي لي الساعه 2. ف... فالطفل ده قال له ابويا والله كان في واحد ضاع منه 20 جنيه. فابوه قال له ايوه اكيد هتقول لي انت كنت بتدور معاه عليه. قال له لا كنت دايس عليها برجلي وكنت مستنيه يمشي. واحد فرنسي دخل على مراته فلقاها قاعده بتعيط، فراح قاعد جنبها وراح قايل لها تعرفي ان انت تاني احلى ست في العالم. فهي ابتسمت له كده وبصت له وقالت له بكسوف طب ومين الاولى؟ قال لها انت لما بتضحكي. ملناش دعوه بالناس دي، تعالوا بقى للنسخه المصريه. واحد دخل على مراته لقاها قاعده بتعيط فقال لها فتحها علينا رزاق كريم، مين اولاد اللي مات؟ واحدة مصرية كانت رايحة تجيب عيش من الفرن، فبتبص لقت جارتها حاطة مكياج ومتمكيجة ورايحة الفرن تجيب عيش معاه. فعدى أول يوم، تاني يوم بتبص لجارتها برضه لقيتها حاطة مكياج ورايحة تجيب عيش من الفرن معاه. عدى تاني يوم، جت تالت يوم بتبص لقت جارتها برضه حاطة مكياج وجاية تجيب عيش من الفرن معاه. فهي كان عندها فضول فدخلت سألتها، قالت لها وانت بتحط مكياج ليه وانت جاي تجيب عيش من الفرن الصبح كده؟ قالت لها اسكتي انت مش عارفة حاجة. فقالت لها طب عرفيني في ايه؟ قالت لها اصل قبل كده ما حطيتش مكياج وقفوني في طابور الرجاله.